ታላቅነቱ والكرسي وعظمته كرسي يميهم قزفته كلهم بالله طبق عسى الله النبج عرشن كفتر وهلا وهان كسر فتر يوهو وفرت إلى النبي عليه الصلاة والسلام 500 ዓመት ያስሄዳል 500 ዓመት الله ይሄን ከፈጠረ በኋላ ሶስተኛ ቀለም ብዕርን ፈጠረ ብዕርን ከፈጠረ በኋላ الله አናገረው اكتب مقادير الخلائق ما يكون وما سيكون لو كان كيف كان يكون فطرته ላይ የሚከሰተውን ጻፍ አለው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም ምናሉ فانشق القمر من خشية الله يا الله أنت زاسي سما بقرودن قطور سنتك كيلا مصعف جمع زاري تسبسب لبت سبسبا تسفوا نجا من السبسبو تسفوا اسكي يوم القيامة وكل شيء من الله كل النجر أحصيناه سبسبا صفنوان في إمام مبين قد سبحانه سليد عليه لوح محفوظ بالله متبك